تنحى، نحاها بونجاح. الاخبار تقول بلي بونجاح ممكن جدا ما يكونش في القائمه. Bon، احمد كورة ما راحش يهضر لك هاد الامور، احمد كورة راح يهضر لك بالارقام، ماشي يهضر لك بالارقام، نسيو نفسروا الارقام تسمى شكون avantagé، واش راهي تهضر الارقام، شغل ندخلوها في contexte، في سياق، بلا ما نقول لك جيبوا ورقه وستيلو. ابسط ابسط، واش هي تقولنا الارقام؟ الحاجه الاولى تقولنا باللي بونجاح ماركا 19، مش من 19، تقولنا باللي بونجاح ماركا 9 ودار 4 assists، دار 4 تمريرات في شحال من ماتش؟ شحال سحق من ماتش باش يدير هذا العدد؟ 19 ماتش. وبن بوعلي ماركا 15 بيت، تسمى اكثر منه ب6، دار 5 les passes، تسمى راهو impliqué في 20 بيت. شحال سحق من ماتش باش يدير هذا ال chiffre؟ 32 ماتش، 32 مباراه. لحد الان ماهيش تقول لنا الارقام حاجه كبيره. نروحوا لواحد الرقم détaillé شويه عليها، جوده الفرص اللي لحقت لكل واحد فيهم باش يقدر يحول هذه الفرص لاهداف، مهمه جدا. بونجاح ال xG تاعو، هذه جوده الفرصه يقيسوها بال xG، بونجاح جوده الفرص ال xG تاعو 0.73 في الماتش، تسمى سجل اقل من المتوقع، هو كان يسحق deux matchs باش يماركي بيت. بن بوعلي جوده الفرص تاعو 0.50. ما هنا les chiffres ولا الارقام تقول بوعلي ولا بن بوعلي اكثر فعاليه من بونجاح، بصح كاين رقم واحد اخر مهم جدا، بونجاح في الماتش يتيري 5، بن بوعلي في الماتش يتيري 2، 4 قريب 5 والاخر 2. تسمى هنا واش معناتها؟ معناتها بونجاح يبوجي اكثر من بوعلي، معناتها بونجاح un attaquant اللي يقدر يكون un attaquant mobile، مهاجم متحرك، ويقدر يكون مهاجم ثابت تلعب عليه، يكون en appui، توشي بزاف بالون، تسمى صحابو يحوسوا عليه بزاف، يقدر يلقى لك حلول في 30 متر خاطش يلعب مليح برجلو. بن بوعلي العكس، بن بوعلي مهاجم انهاء، شغل تاع بكري هذاك في la surface يستناها يحطها، يتيري deux tirs في الماتش، يماركي بيت في الماتش. وشنو كاين رقم واحد اخر يخلط لنا الحسابات شويه، دقه التسديد. هنا بونجاح اعلى دقه من بن بوعلي، précision تاع بونجاح طالعه على تاع بن بوعلي. واش تمدنا indice؟ Malgré ال xG تاع بن بوعلي طالع على بونجاح، بصح بونجاح يضرب بزاف، على بها ال xG تاعو جا هابط، يسي من كل الوضعيات كما نعرفوه، angle fermé، يضرب من 30، يضرب براسو ماشي لاحقها، يضرب، يحط روحه في كاع الوضعيات ويضرب partout. وشنو؟ مادام هو يتيري اكثر من بوعلي واكثر دقه منه، معناتها la maîtrise تاع بونجاح خير، معناتها التحكم في الجسد اثناء التسديد بالنسبه لبونجاح خير، يعني بالتقني والمهاري، مهاره التسديد عند بونجاح خير. نروحوا لواحد الرقم واحد اخر مهم بزاف، الصراعات الهوائيه، les duels aériens. بن بوعلي في كل ماتش يربح 4 duels aériens، 4 صراعات هوائيه، بونجاح 2، ال double تاعو. معناتها توظيفه كمهاجم محطه، ما يخرجش من la surface، يبقى في الصندوق ويستنى الكاينه يحطها لداخل. بن بوعلي معناتها اللعب على الكرات الطويله والاعتماد عليه بن بوعلي، malgré بونجاح يديرها بكفاءه مليحه، بصح على حسب الارقام تقول بلي بن بوعلي يديرها بكفاءه اعلى. هنا capable l'entraîneur يخمم المهاجم المتحرك يكون كويري، وبن بوعلي يسحقوا في la surface، يسحقوا في منطقه الجزاء. ما.